السلام عليكم يا سيدي الكرام، وتحية تقدير لكم. معكم نبيل technicien. عندنا تشوفوا هذا دايكو كنت ركبتو للسيدة واحد 3 شهور ولا 4 شهور، والمشكل ديالو انه توقف، ما بقاش يبغي يخدم نهائيا ولا يشعل. دابا يسر الله سبحانه وتعالى صايبناه على حقه وطريقه. على ذكر ذلك حتى هذا كنطرطق لهم السيدة فرصات فيهم. دابا راه مزيان. دابا غادي نمونطي هنايا، لقينا له ال pièce ديالو. بسم الله. دابا الحمد لله مزيان، دابا راه ناضي على حقو طريقو. على ما نزير هذا راه مزيان. دابا الماء طاير، دابا مزيان، دابا efficace. دابا الحمد لله راه مزيان، مريقل على حقو طريقو، ما عندنا حتى شي défaut. الله يسخر مولاتو. ال température مزيان، راه ناضي، راه الماء طايب. دابا راه مزيان. تلقاي اختي هذا، هانتي ها هي واحد الامور ديالك. نسولك اختي عافاك، ماشي مشكل. السؤال شوفوا شنو كان فيه المشكل؟ كان كنبغي نشعل ما كيشعلو كاع، ما تيشعلش ما نهائيا، كيشعلش كاع. ركبنا هادو الحجار والو. وعلى ذكر ذلك شحال من tendeur بدلو ما شعلهمش نهائيا كما تتشوف. هادو راه عاد شراوهم، عطاهم نقولوا السيد défaut من الطوندورات، سالي للاسف ماشي ال tendeur. الحمد لله حتى جينا وصلح الاولي. تلقيها اختي عافاك. لهذا الانسان ماشي اهل الاختصاص يبعد، الانسان ما تيفهمش ما بقاش يستنطح بحال بعد شي دروري خصو يبيع الطوندورات، يبيع، خصو يسول علاش الاسباب ديالو شنو هكا. صافي هو هذا راه باقي جديد على راه ذكر، ضعنا فيهم دابا، ها هما ضاعوا فيهم. ها دابا هذا ال tendeur شحال فيه؟ 28 30 millibar. هذا réglable حتى هو ضاع باقي جديد. عندك هذا باقي جديد، وللاسف انه ماشي من الطوندورات، المشكل كان la question في ال chauffe. هو صايبنا دابا الحمد لله. ها انت اختي نخلي لك هكا نيت ولا سميتو؟ زيد سخنة شوية. اللي عجبك. غير زيد شوية. واخا. زيد شوية. هو يولي الماء طايب fort. هو طالع température، هو غادي الخمسينات. صافي الله يسلمك. صافي الله يسلمك. ها 51 شتيها؟ طيب صافي الله يسلمك. ولي تلقيها في اختي اخر محاولة. هو دابا الحمد لله مزيان، والله يسخر لك. ها الماء طايب. وعلى ذكر ذلك هذا راه تهرس، السيدة جات عندها فرصة تطرطقاتو راه بدلنا. هو هذا راه مشى، ما بغيناش نضيعو لا، حطينا ال raccord ديالو ديال هذا ال clou ديالها، هو دابا ناطي. ها الحمد لله. يلا ربي. دابا الحمد لله الشوفوا راه شاعل على حقه طريقه. واللي بغى استشاره ولا شي خدمة مرحبا بكم. انا مقيم مدينة مكناس، نجي تنحل المشكل. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.